السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير أو مساء الخير بحسب التوقيت اللي بتشوفونا فيه. هتكلم في حاجات سريعة أو هقفل كام حاجة أنا اتكلمت فيها. هقفل كام حاجة أنا اتكلمت فيها. هبدأ أتكلم عن فتحة الإيد بالطريقة ديت، هل ليها لازمة ولا لأ، وضع الإيد الصحيح، طول الرين المناسب. هبدأ أتكلم عن الاتزان، هركب لكم شوية بدون سرج وأقول لكم إيه اللي المفروض نعمله. هقفل موضوع النقاط الخمسة للقفز لأن أنا شرحته ونسيت أقول لكم إيه المطلوب مننا. أنا شرحته في العموم يعني، بس هقول لكم إن شاء الله إيه المطلوب مننا في كل نقطة بإذن الله. بس حبيت طبعا أشكر حنين جدا على مجهودها وتعبها، ربنا يجزاها خير ويجعل ده في ميزان حسناتها. حبيت أشكر أرمن، الحمد لله أن ربنا سبحانه وتعالى سخره لينا. حبيت أقول إن شغل القناة مجهود فردي، ربنا وحده اللي بيعيننا عليه، ربنا وحده اللي بيدعمنا، وربنا وحده اللي بيقدرنا على اللي بنقدمه لكم. فبإذن الرحمن تكون الحلقات جميلة. طالبين منكم بس إنه تبدأوا يعني تحاولوا تساعدونا في إننا نوصل لأكبر عدد ممكن من الفرسان، سواء المبتدئين أو اللي واصلين لحتة كويسة. يعني إحنا ما بنخاطبش، إحنا بنخاطب الفروسية قفز الحواجز فقط. بس الحمد لله رب العالمين معلوماتنا بتفيد كل الناس، سواء البيجنرز او الادفانس بتفيدهم. حابب انبه على حاجه ضروريه جدا، انه احنا بنتكلم عن حاجه واحده فقط، بنتكلم عن فروسيه قفز الحواجز. لا لنا علاقه باللي بيركبوا في البر، ولا لنا علاقه باللي بيركبوا خيل عربي، ولا لنا علاقه، ولا انا اعرف اتكلم ابدا عن القدره والتحمل ولا الريس ولا السباق ولا اي حاجه. فاحنا بنتكلم في فروسيه قفز الحواجز، ليها قانون، ليها اسس، وليها قواعد، وليها اتحاد، ويحكمنا في الاول والاخير اتحاد تحته او تحت مظلته كل اللي بيجلسوا على خيل وبيكونوا يسموا فرسان او فروسيه قفز حواجز. ملناش اي دخل باي، مش كل اللي بيركب خيل او بيقعد على ظهر حصان هنطبق عليه موضوع انه او هينطبق عليه الكلام اللي انا بقوله. طيب احنا قفز الحواجز منه قدر كبير من الفلات وورك او التشغيل الارضي او الدراساج. طيب ده اللي احنا بنتكلم عليه فقط وبنتكلم فيه فقط. اوكي، ما تاخدش كلامي وما تاخدش حاجاتي وتحطها على خيل صغيره بلدي وتقول لي لا اصله انا شفت حسام بيعمل كده. لا، كل حصان وليه برضو خطوه، وكل حصان بتفرق من خيل لخيل. انا هبدا معاكم بحاجات بسيطه كده باذن الرحمن، بحيث ان احنا نحاول نقفل اليوم ونحاول نقفل التصوير. هتكلم عن موضوع الاتزان. طيب طبعا انا ما بفضلش ابدا الرين يكون طويل بالطريقه ديت. اوكي، وهبدا برضه اقول لكم ايه حل ان يكون ايدي قصيره. احنا قلنا كتير قوي مرارا وتكرارا انه بس بعمل كده حصاني بيلف، مش محتاج ان انا افتح ايدي ولا حاجه. ممكن اتكلم عن الرين الخارجي والرين الداخلي. الرين الخارجي اللي هو بيكون خارج الدائره. يعني ايه خارج الدائره؟ يعني لو انا معلش انا ما بحبش اقف في الحصان كده، لانه يعني انا سمعت حديث ان صح يعني انه النبي عليه الصلاه والسلام نهى عن ان احنا نوقف الدواب ونتكلم، او فافضل انها تمشي. الرين الخارجي اللي هو بيكون بره الدائره، يعني انا بلف اهو، بلف يسار. طيب الرين الخارجي اللي هو اليمين. تمام، الرين الخارجي هو اللي فيه الكونتاكت كله، الكنترول كله، فيه اتصال وفيه كنترول، هو اللي بيلف. طيب هو اللي بيلف حصاني، شايفين لما اجي الف حصاني بيلف اهو. تمام، يلا ما تخافش. اوكي، طبعا انا والله حاسس جدا ان الحصان كل مفاصله وجعاه، فعلى الهادي النهارده كتير. تمام، الرين الخارجي اللي بيكون خارج الدائره.
طيب لو انا عكست الدائره اوكي ورحت الجهه دي، هيكون الرين الخارجي اليسار. تمام. فالرين الخارجي دايما يكون فيه الكونتاكت، له مشدود ولا مرخي. طيب فكره الاتزان، انا ازاي اتزن؟ اجلس مستقيم، خليك مستقيم بالطريقه دي، لا تميل لا يمين ولا يسار. وزع وزنك على رجولك الاثنين، على الركبه على الركبتين الاثنين، وابدا استقيم على السرج، استقيم على السرج، لا تميل لا يمين ولا يسار. اوكي. وابدا خد حركه الحصان، تحرك معاه، ما تحاولش انك تقفل نفسك. خليني هعمل تروت بس، وهحاول بقدر المستطاع اتزن قدر المستطاع. اكتر حاجه تساعدك على الاتزان الاستقامه. اوكي. شايفين حتى لما بلف انا مستقيم. ما تملش يمين او يسار وتقول انا مش عارف اتزن. هو انت مش هيجي الاتزان الا لو جت الاستقامه فوق السرج. اوكي. استقيم، ودايما ارفع مناخيرك كده، خليك فاتح صدرك للسماء، ودايما راسك لفوق، كأنك بتبص كده على حاجة عايز تعمل كده. ما تركبش وظهرك ابدا واقع وعامل كده. اوكي. استقامة وظهرك مفرود، اكتر حاجة توجد الاتزان. ايه ايه بيمثل الاتزان في الفروسية؟ انا بحس انه بيمثل 80%. طيب يعني بدون اتزان مفيش اي حاجة هتعرف توصل لها. الاتزان فوق الحاجز، الاتزان في الووك، الاتزان لما بنيجي في البداية، والاتزان موجود عندنا كلنا، بس ممكن يكون مش فعال عند واحد تاني وفعال عندي، او مش فعال عندي وفعال عند واحد تاني. ولذلك لما بيجوا الناس يركبوا لأول مرة، أول ما الخيل بتبدأ تتحرك هو عامل كده، خايف يسيب كده وبعدين يرجع، يسيب كده، بعد شوية لا بيمشي عادي، بعد شوية يقدر يعمل تروت عادي. اوكي. مفيش حاجة بتمسكك على السرج أكتر من اتزانك، وهوريه لكم دلوقتي. يعني لو أنا عملت كده، أنا متزن. اوكي. الاستقامة هي أم الاتزان. تمام. اوكي. هوريكم حاجة صغيرة قوي، فكرة ربطة الإيد. أنا ما عنديش غير النوز باند، فهحاول تعالى يا أرمن من فضلك. طيب أنا دلوقتي حطيت النوز باند عشان معيش الماسكة، حطيت بس النوز باند كده. اوكي. الفكرة يا جماعة إنه الموضوع ده بيفرق مع الخيل قوي، حركة الإيد دي تفرق مع الخيل قوي. مش لازم افتح ايدي انا بزياده، ومش لازم ارفع ايدي لفوق، ومش لازم يبقى فيها عراك باليد. طيب يعني لو انا عملت كده، خلينا نمشي، مش محتاج ابدا الحصان قد ان انا اعزف اتحرك. شايفين؟ هل هتعيقني ولا لا؟ دي كمان هتحافظ على ايدك تكون كده. يعني هي ادتني حته كمان ان انت لازم ايدك تكون كده عشان تقدر تثبت دي. تمام. خلينا نمشي ونشوف هل هتعيق ولا لا. يلا. اوكي. ما يحتاجش ابدا الحصان اني افتح ايدي علشان يلف. اوكي. خليني الف كده. ادي الحصان وانا ايدي مربوطة. عايزين نروح فين ونيجي منين؟ خلينا نروح من هنا كده. اوكي. الشطارة ان محدش يشوف ايدك بتعمل ايه، ولا فوق ولا مقلوبة ولا قوية ولا كوعك شغال ولا اي حاجة. اوكي. اظن شكلي بيكون حلو جدا لو ايدي عاملة كده. اوكي. يعني انا بنصح بيها انك تركب بيها كتير، او تركبي بيها كتير لو عندك مشكلة في ارتفاع ايدك. طيب ومش خطر هي بس. وبعدين بروح حاطط ايدي تاني كده. اوكي.
هي ديت انا مبتكرها بصراحه يعني، ما شفتهاش في حته، بس فكرت ازاي اقفل ايدي او اقفل ايد المتدربين اللي بيجوا عندي كتير بتبقى ايدهم بزياده مزعجه للحصان، فدي جاتني كده في الايه من ان شاء الله تكون يعني فتحه خير. طيب والحصان ماشي اهو، نطلع كانتر بيها نشوف، نطلع كانتر بيها نشوف هل هتعيق ولا لا. ها طيب ولا عندها اي مشكله، معلش كمل شويه اخلص بسرعه. اوكي ها بتحتاجش ابدا، اكتر حاجه زي ما قلنا بادي لانجويج، ما بتحتاجش ابدا انك تفتح ايدك. اوكي هو ظهر يا حنين معاكي. طيب معلش خلاص كده، يبقى انا وضعيه ايدي الطول المناسب، وضعيه ايدي تكون كده، الرين دايما يكون قصير. اوكي وبلعب بصوابعي كده. هنعمل موضوع الكانتر، اكتر حاجه بتشتغل عليها الخيل. انا دايما بقول انك لو انت خايف او لو انت عايز تكسر حاجز الخوف مع الخيل، ما تحاولش ان انت تروح لحته الا وانت واثق منها. يعني ايه، دايما خد الفروسيه خطوه خطوه. انا دلوقتي خايف اطلع كانتر، اللي يقويني او اللي يجرأني على اني اطلع كانتر، اطلع الكانتر من الاكتيف تروت. اوكي يعني ايه من الاكتيف تروت؟ يعني انا دايما بقول للناس اللي هم احنا يا كابتن ما بنعرفش نعمل السيتن تروت. طيب لو انا جيت عملت السيتن تروت كده، لو انا جيت عملت السيتن تروت بالطريقه دي، هتنطط. لو انا جيت عملت السيتن تروت، انا هفهمكم انا عايز اقول لكم ايه. لو انا جيت عملت السيتن تروت كده هتنطط، طيب وهيبقى شكلي كده كده. طيب اعمل ايه بقى؟ اعمل حاجه حلوه، اخدها ستيب باي ستيب، اروح مقصر ريني شويه. هي الفكره انك تقرا الاحساس. هروح مقصر ريني شويه وبعدين هخلي التروت هادي جدا. طيب هادي. نجرب بقى التروت اللي احنا دايما بنقوله. لو انت عايز تتعلم السيتن تروت، خد التروت الهادي الصغير قوي ده. يلا بينا. شايف؟ بدأت أجلس. لما أبدأ أتعلم أمسك برجلي وأنزل في السرج على الهادي ده، أبدأ أتحرك بالتروت كده. اوكي هبدأ أتحرك بالتروت كده. اوكي هبدأ أقوي التروت. طيب أول ما أحس إن توازني يختل في السيتن تروت، هروح عامل ستوب وبعدين أنزل تاني وأبدأ التروت الهادي جدا في السيتن تروت. طيب أنا بخاف من الكانتر. أي ما تحس إن توازنك اختل أو فقدت السيطرة على الحصان، اعمل ستوب. أكتر حاجة ما تخليكش تقع لو أنت بتعمل كانتر والحصان فتح بيك، أكتر حاجة تهدي الحصان مش موضوع الدواير، أكتر من موضوع بقائك على السرج. حافظ على اتزانك، ارجع لسرجك. لمجرد انك بترجع لسرجك وتجلس، حصانك بيعرف انك رجعت لمنطقة القوة بتاعتك. كل شغل الخيل وفكر الخيل انها تقومك من السرج ده. لو قومتك من السرج عارفة ان انت عمت، فأي حركة توقعك. تمام؟ هتقوم من السارج ومعرفش ايه، لا، فكرة ان انا اقدر اقوم من السارج وامسك برجلي ويكون عندي اتزان، لا، الموضوع ده محتاج شوية حد ايه، متمرس. انما انا كمبتدئ او كحد لسه ما عندوش خبرة كافية، بعمل ايه؟ اول ما حصاني يبدأ يتحرك اكتف كانتر او فتح بيا جري، طيب اعمل ايه؟ ما اجريش لقدام، اتعلم ارجع واقعد. لمجرد انك بتقعد وحصانك بيعرف هو لمجرد انك قعدت على السرج وحصانك بيعرف انك رجعت للسرج. لمجرد انك تقعد على السرج كده، حصانك بيعرف ان انت وصلت لمنطقة القوة بتاعتك، فبيبدأ يهدى. طيب الخيل بتخاف مننا على فكرة، بتخاف مننا جدا. تمام؟ و100 مرة بقوله في كل حاجة، او يمكن بقت مترددة في حلقات كتيرة، الخيل فريسة.
خلاص، كل حجاجها واهيه، تعالى نجري، تعالى نعمل، تعالى. وحتى لما بيجي يضربك بيضربك ويجري، اضرب واجري وابقى خايف من ردة فعلك، مش مثلا بيضربك ويهجم عليك كده يقول لك تعالى وريني نفسك. فلما هو بيبدأ يفتح بيبقى عنده محاولة انه يوقعك، محاولة انه يوقعك. طيب لو انا رحت جاي كده جالس وحس بس ان انا تقلت على السرج، هيرسخ في ذهنه انه لا، ده رجع لمنطقة القوة بتاعته، فهبدأ اهدى. طيب اهم بكتير او افضل بكتير من ان انا ادخل دايرة. كل الناس بيقولوا ايه، حط الحصان في الدايره. طب انا لو حطيت الحصان في الدايره ومش عارف اتزن ومش عارف اخلي وزني بره، الخيل بتعرف ان انا ملت في الدايره. انا والله اعرف واحد اجنبي والله انكسر حوضه بسبب الموضوع ده. الحصان حطه، وهو حاطط الحصان في دايره، والحصان فضل يلف بيه بالدايره لحد ما خلاص هو امن تماما ان الحصان يمين، راح الحصان عاكس الاتجاه فجاه، راح منزل له كسر له حوضه. طيب فالفكره انه مش حل، الدايره مش حل، وانك تقف على السرج مش حل، وانك تقوم كده وتقعد تسحب الحصان مش حل. اكبر حل واكتر حاجه تسهل عليك، ارجع لسرجك. حاول انا هقعد على الكرسي ده، هجلس، هرجع لمملكتي، هرجع لبيتي. لمجرد ما ترجع كده ويبدا بس يحس ان انت جلست، خلاص هيبدا يهدى الحصان. طيب خليني اقول حاجه، الناس اللي بتخاف من الكانتر نفس القصه يا جماعه، الاتزان. انا هسيب الحصان يطلع براحته النهارده، مش هقعد اجمع فيه واضايقه. طيب انا دلوقتي بدات اتحرك كده، اول ما الاقي نفسي كده لازم ابدا اعمل كده. اوكي، بدات اجلس واسحب حصاني هيقف. طيب دي بس مسألة إن إزاي أحافظ على بقائي على الحصان لو فتح بيا. لو فتح بيك ارجع لسرجك، إن شاء الله الدنيا هتكون سهلة وما فيهاش خطورة بإذن الله. تمام. بس هقول لك حاجة أخيرة، أي حصان لو عايز يوقع أي حد هيوقعه، ماشي؟ يعني إحنا ما بنقدرش نتصدم بالقوة بتاع الحصان، هو ربنا مسخرها لنا. إنما لو الحصان خد قرار إن هو يوقع حسام هيوقع حسام. تمام؟ بس انا شايف انه، ما هو انا قلت ان الخوف من الكانتر يحله بالاكتيف تروت. انا خايف من الكانتر ان انا اطلع. طيب هبدا اعمل كده، هبدا اعمل كده، هبدا اعمل كده، هبدا اعمل كده، اكتيف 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 اكتيف. كل ما هتتماسك على الاكتيف تروت هتقدر تعمل الكانتر بالراحه. ايه اللي انا عاوز اوصل له؟ اكتيف اكتيف. ايه اللي انا عاوز اوصل له؟ عايز الحصان يديك خطوتين كانتر بس وبعدين ترجع تاني. اكتيف اكتيف. هعمل كده. خلاص هيبدا يطلع الحصان. اول ما توازنك يختل اعمل ستوب تاني، بعدين ارجع تاني تروت واكتيف اكتيف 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 اكتيف. انا شغال مدارس اهو. اوكي، اكتيف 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 اكتيف. اهو يطلع. اول ما تلاقي توازنك اختل اعمل ستوب تاني وانزل تاني تروت اكتيف. طبعا الارض هنا قاسيه جدا، انا بحاول اني انجز. طيب هعملها هنا اكتيف، شايفين؟ اكتيف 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 اكتيف. تحرك تاني في التروت، ده هيجرأك على الكانتر. تحرك. ايوه كده، طلعت توازنك اختل اعمل تروت تاني. دايما بقول انه الخيل مهم، وضع الخيل اهم من وضع المدرب. طيب والحصان بيعلم اكتر من المدرب. تمام؟ فهو اللي هيعرفك. مين اللي هيعرفك على الكانتر؟ المدرب ولا الحصان؟ مش المدرب، الحصان اللي هيعرفك على الكانتر. الحصان اللي هيعرفك على خطوة الكانتر، هيعرفك على ازاي تثبت فيه، هيعرفك على ازاي تتناغم في التروت. مش المدرب، مش حسام اللي هيجي يقول لك تعالى اثبت بالطريقة دي، لا، هو ده اللي هيقول لك تعالى اثبت بالطريقة دي.
اوكي. حسام ممكن يقول لك ظهرك ورا، ما اعرفش ايه، افتح ركبتك، انزل اكتر في السرج، حافظ على استقامتك. طيب انت هتبدا تتحرك في الكانتر، هتبدا مع كتر الكانتر تلاقي نفسك اوريدي بدا الحصان ينقل لك الاحساس. علشان كده انا دايما بعيب على المتدربين انه شغلهم كله شغل مدارس، يعني مش عايز اقول عقيم، احنا عايزين نشتغل شغل اكاديمي. شغل اكاديمي بايه؟ هو المدربين يدوا للمتدربين يعني مساحه انهم يفكروا يتحركوا، ما يكونش المتدرب سجين افكار المدرب. كل حاجه لازم تعملها بامر وانا في الميدان، كل حاجه لازم، لا انا عايز خلاص ابقى عارف ان الفرسان بتوعي اللي انا بدربهم فاهمين فروسيه. احنا مش عايزين يعني صراحه كده انا شايف انه احنا جايين نحفظ فروسيه، لا خالص، احنا جايين نفهم فروسيه. ماشي. فاللي بيجي يقول لي انا جاي عايز، انا شفت الحركه، لا اتعلم تفهم مش تحفظ. اوكي. فنفس القصه وانت في الميدان بقول دايما خد مساحتك، اغلط يا سيدي وانا هصحح لك، بس ما تخليكش سجين افكاري انا كحسام. ما تاخدش كل حاجه من حسام على انه لازم حسام اللي يقول لي، لازم حسام اللي يقول لي انزل تروت وانا في الكانتر، لازم حسام اللي يقول لي غير الاتجاه وانا في الاتجاه، لازم حسام اللي لا خالص. تحرر من سجن حسام وادخل في عالمك انت، في فكرك انت. يمكن انت تكون اشطر مني، تجي لك المعلومه تكون يعني لما انت تبدا تتحرك بفكرك مع الحصان ممكن تكون المعلومه عندك افضل وتحققها لي انا او تحققها لي انا في حته تانية. اوكي. فرجاء يا جماعه كونوا يعني حرين في الميدان، كونوا سلموا نفسكم، ادوا لنفسكم ثقه شويه. ما تفتكرش انه لا انا جاي لسه مبتدئ فما اعرفش حاجه، لا انت جاي تفهم فروسيه مش تحفظ فروسيه. الحفظ يختلف تماما عن الفهم، والفهم فوق والحفظ تحت. تمام. فعشان كده انا بقول ابدأ اتحرك، فكر، شوف ايه الموضوع. في مقولة لجورج موريس دايما يقول انا مش هعرف اعلم حد يركب خيل، ركوب الخيل فطري، اي حد يركب خيل. طب انت جاي تعلم ايه؟ انا جاي زي ما قلت لكم من شوية، انا جاي اعلمك اسس وقواعد الفروسية. طيب علشان تنط الاكس ده لازم توصل من حته معينه، ولازم تعمل بوزيشن معين هنا، ولازم تعمل بوزيشن معين هنا، ولازم تدخل من هناك بطريقه، ولازم تحرك حصانك بطريقه. دي الفروسيه. انما تتعلم تركب خيل، كل الدنيا بتركب خيل. تمام. اي حد يعرف يركب حصان. لو جبنا حد عمره ما ركب حصان، الحصان ملوش مفتاح، ملوش زراير، اركب فطري، هو اركب اعمل كده مشى الحصان. تمام. بعد شويه تلاقي نفسك بتتزن انت لوحدك. فعشان كده انا بقول انه مش كل حد بيركب خيل هيقول ايه لا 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 انا بصراحه قست الكلام اللي بيقوله حسام على حصاني. لا انت فين؟ انت في اي حته. انا كلامي مش لكل الناس اللي بيركبوا خيل، انا كلامي للناس اللي هم بتوع رياضه قفز الحواجز. اوكي. فتحرر من فكر المدرب، ادي المدربين يدوا مساحه للمتدربين، المتدربين يفكروا ويشتغلوا ويشتغلوا على القاعده اللي اتحطت عليها فروسيه قفز الحواجز. ايه هي القاعده اللي اتحطت عليها فروسيه قفز الحواجز؟ هي الكورس اللي بنشوفه، انك بتدخل من هنا يمين ومن هنا يسار ومن هنا ستريت لاين ومن هنا. اشتغل في البيت زي كده، في الارضي زي كده، تمسكليش طول الوقت جنب السور وبعدين تروح مغير جنب السور الناحيه الثانيه، وبعدين تعمل كانتر جنب السور وبعدين تعمل كانتر الناحيه الثانيه جنب السور. حد اعمل دايره، تروح داخل في دايره، وبعدين لو ما قالكش افضل في الدايره شويه هتروح راجع لجنب السور. لا اشتغل، فكر، اعمل اللي انت عاوزه. بعد كده المدرب هيقول لك طول ما لو انت في دايره هطلع لك 500,000 غلط. طيب لو انت جنب السور مش هعرف اطلع لك خطأ واحد. ليه؟ لانه الاتزان هناك مش عندك. حمايه الحصان بالسور، الحصان محمي بالسور مش منك. اوكي. فديت حبينا نخلصها كده، وسامحوني على السرعه اللي احنا بنقولها، وهركب لكم شويه بدون سرج خفيف كده، ويا رب يا رب يا رب حنين تقول خلصنا على كده.